هنا يا اخواني هذا اطول طريق مشاة في العالم على امتداد 25 كيلو، يربط المشاعر ببعضها من عرفات باتجاه مزدلفة باتجاه منى. أطول طريق في العالم. طبعا هذا الطريق مجهز بكل الخدمات التي يحتاجها ضيوف الرحمن، من دورات مياه أكرمكم الله، من مياه باردة طوال هذا الطريق، من الرذاذ هذا اللي انتم شايفينه يضخ مياه لتلطيف الجو وتخفيض درجات الحرارة. أطول طريق في العالم هذا الطريق اللي انتم شايفينه الآن أمامكم، مسافته 25 كيلو. هو عبارة عن طريق مشاة للحجاج من مشعر عرفات إلى مشعر مزدلفة إلى منى والعكس. طبعا هذا الطريق اتجاهين، اتجاه رايح واتجاه جاي. ما شاء الله تبارك الرحمن. نسأل الله تعالى أن يحفظ المملكة العربية السعودية، وأن يحفظ خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين على ما يقدم.